Bonjour à tous, soyez les bienvenus. Aujourd'hui, on va voir comment tracer la courbe d'une fonction. Donc, la fonction par exemple, la fonction fait f de x est égal à x moins ln de x plus 1 divisé par x plus 1. Ou la première question, كتطلب لنا le domaine de définition ديال هاد la fonction هذه. إذا خصكم تعرفوا الله يجازيكم بخير أن le domaine de définition كيحتاج 3 برانسيب 3 د المبادئ. المبدأ الأول المقام لو دينوميناتور il doit être non nul، يعني داكشي اللي كاين في المقام خصو يكون يخالف صفر قاعدة. دونك هنايا ملي غنقلب على مجموعة التعريف ديال هادي كاين واحد المقام واحد لو دينوميناتور، هذا المقام هذا il doit être différent دو زيرو. ها وحده. ثاني حاجة داكشي اللي كاين داخل الغاسيل خصو يكون بوزيتيف، هنا ما كاينش حتى شي غاسيل إذا ما غاديش نحمل هم الغاسيل نهائيا. لو تخوازيام برانسيب شنو هي؟ Ce qui est à l'intérieur de Ln, il doit être strictement supérieur à 0. بمعنى il doit être strictement positif. بمعنى هذا x زائد 1 تابع ل Ln. Donc il doit être strictement supérieur à 0. إذا ملي غادي يجي أنا نعطي لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون اش غادي نكتب دي دو اف تساوي ونفتح لامة توت اكس كي ابارتيان ا هاد سلاش كتعني تيلكو، يعني بحيث ديما هاد الدخله هي باش كنبدا الا بغيت لو دومين دو ديفينيسيون بحال بغيت نقرا القران الكريم هي بسم الله الرحمن الرحيم. دونك غنكتب دي دو اف تساوي نفتح لامة توت اكس كي ابارتيان ا تيلكو. شنو هما الشروط دابا؟ قلنا المقام اكس بلس 1 il doit être différent دو 0. اشنو مازال؟ اي هاد اكس بلس 1 اللي كاينه هنا لانها تابعه لإلين il doit être strictement supérieur à 0. Donc x plus 1 est strictement supérieur à 0. C'est bien. Donc d de f est égal tout x qui appartient à R à condition h. هاد واحد إلا دازلناش غيولي ناقص 1 x différent de moins 1 et x وهاد واحد عاوتاني دازلناش غيولي moins 1 x strictement supérieur à moins 1. كتاخذ الورقه ديال الوسخ ديالك عادي جدا وكدير فيها هاد لاكس هذا، كدير هنا موان انفيني وكدير هنا بليس انفيني وعندك هنا موان زان، دونك كتكتب موان زان. الشرط الاول اللي كنشوفوه هنايا كيقول لنا اكس ديفيرون دو موان زان، اكس يخالف ناقص واحد، لان هاد ناقص واحد غندير عليه هاد علامات الممنوع. ثم هنا قال لك اكس ستريكتومون سوبيريور ا موان زان، اكس اكبر قطعا من ناقص واحد. ديما الاعداد اللي كبيره كتكون في اليمين والاعداد اللي صغيره كتكون في اليمين، اذا اكس اكبر من ناقص واحد غتجي في اليمين ديال ناقص واحد، يعني هنا. اذا اش غيكون هذا لو دومين دو ديفينيسيون؟ غيكون هو هاد البلاصه. واش معنا ناقص واحد؟ لا سيدي ما معناش. علاش؟ اولا نمنعوا هذا لان قال لك اكس يخالف ناقص واحد، اذا هذا ناقص واحد مسخوط الوجه ليس مرضيا عنه. ثانيا هنا قال لك اصلا اكس اكبر قطعا من ناقص واحد، يعني حتى هذا بحد راسو منع ناقص واحد. اذا اش غتكون دي دو اف؟ غادي تكون من ناقص واحد حتى بليس انفيني. ديما عند بليس انفيني الانترفال كيكون اوفير، وعند ناقص واحد حيت ناقص واحد ما داخلش غادي يكون اوفير. اذا هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون. الى من بعد في السؤال الثاني قال لك مثلا كالكيلي لي ليميت او بورن دو دومين دو ديفينيسيون. صحاب العربيه احسب النهايات عند محددات مجموعه التعريف. خصك تحسب لا ليميت ا droite دو موان 1 هي لا ليميت ا فوازيناج دو بليس انفيني. تحسب النهايه على يمين ناقص واحد، لان عندي فقط اليمين الليميت ديال ناقص واحد اللي معرف كي ديفيني، وعند بليس انفيني ا غوش لا فونكسيون اللي با ديفيني. دونك كنتمنى ان هذا السؤال الاول يكون باين. غادي نمسح وندوزو للسؤال الثاني. دونك لا دوزيام كيسيون هنايا il demande de calculer la limite quand x tend vers moins 1 x strictement supérieur à moins 1. Ça veut dire à droite de moins 1 dial f de x puis interpréter géométriquement le résultat. Donc allez نشوفوا la limite quand x tend vers moins 1 x strictement supérieur à moins 1 dial f de x est égal la limite quand x tend vers moins 1 x strictement supérieur à moins 1. شكون هي f x؟ هي هذا الخير ديال سيدي ربي. دونك هي x moins ln ديال x بلس 1 على اش؟ على x بلس 1. هنا الله يجازيكم بخير نصيحه دائما لا ليميت تجرب واش غادي تكون هذيك لا ليميت مباشره،
لان حتى في الامتحان الوطني راه كيتعطيو كيلكو ليميت كي سون ديريكت يعني كيكونوا مباشرين. دونك غنشوفوا سينو الا عطاتني واحد لا فورم انديتيرميني غنشوف واش غنديروا. بالنسبه لهذا اكس طون فيغ موان 1 اذا هذا راه غيمشي لناقص واحد وانتهى الموضوع. بالنسبه لهنا ملي غنحط ناقص واحد زائد واحد غيكون عندي الين ديال زيرو، ولكن الله يرحمك وين يفهمني راه ماشي الين ديال زيرو هذاك، راه هذاك الين ديال زيرو اللي غيكون ديما زيرو بليس، لانه راه ما كاينش il n'existe pas اوريلا الين زيرو ناقص، ما كاينش، لانه الالين ليس معرفا على يسار الصفر اصلا. il n'est pas défini à gauche de zéro. la preuve عندي هنايا x il est strictement supérieur à moins 1، 12 زاد لهنا غيولي 1، ça veut dire x plus 1 il est supérieur à 0. اذا هذا في حد ذاته غيمشي عند 0 بليس ياك. واش كتقول لي لا ليميت؟ كتقول لي لا ليميت كونت x طون فيغ 0 بليس ديال الين ديال اكس كتساوياش موان انفيني. هذه باغمي لي ليميت ايزيال كيل فو ابروندر بار كور. اللي ما شافش الكور يشوف الكور، لي ليميت ايزيال ضروريين. دونك هذا الا مشى عند 0 بليس، هذا دابا هو اللي كيتعتبر اكس هنا. الا مشى عند 0 بليس فين غيمشي الالين ديالو؟ الالين ديالو غيمشي عند موان انفيني. هذا دابا هذا اللي دورت عليه بالخضر غيمشي عند 0 بليس، ولكن ملي غيدخل عليه الالين غيديه لموان انفيني، غيعاود يدخل ناقص. هاد الحريره الفوق غاديه عند بليس انفيني. اذا هذيك الحريره الفوق تما راه غاديه فين؟ غاديه عند بليس انفيني. لتحت غيكون عندي 0 بليس كما بينا هنا، لان اكس بليس ان اللي سيبيرور ا 0. والقاعده كتقول لي بان بليس انفيني على 0 بليس راه كتساوي بليس انفيني. هذا كاين بعض التلاميذ كيتصحابوا انا دي فورم انديتيرميني سي 0. لي فورم انديتيرميني هما 0 سي 0 لانفيني على لانفيني بليس انفيني موان انفيني و 0 فوا لانفيني، 4 فورم انديتيرميني. اذا قلنا بان هذا كله غيمشي عند بليس انفيني على 0 بليس. اذا لا ليميت ديال هذا غتساوي بليس انفيني، وهذه موازن لا تقدم ولا تؤخر. دونك لا ليميت est égal h est égal à moins l'infini. وغتقول لي car pour justifier votre réponse car limite quand x tend vers moins 1 x strictement supérieur à moins 1 ديال x plus 1 est égal 0. اش من 0 0 بليس او لا ما بغيتيش تكتب هذا الرمز لانه ليس معترفا به ياك tel que x plus 1 il est strictement supérieur à 0. donc limite quand x tend vers 0 plus ديال ln ديال x plus 1 est égal moins l'infini. ولكن الدخول ديال هاد الناقص اللي هنا غيخليها بليس انفيني. الا درتي هكا غيعرف كل استاذ ديالك راه ضابط المسائل ديالك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دونك هذه غيتساوي لينا، دونك هاد لا ليميت غتساوي لينا ياش؟ غتساوي لنا غتساوي لنا بليس لانفيني، غتساوي لنا لا ليميت بليس انفيني. كنتمنى انه يكون واضح. كاك عندي هنايا هذا غيمشي عند اش عند موان انفيني على 0 بليس ياك، وموان انفيني على 0 بليس عندي موان انفيني على 0 بليس. دونك غتمشي عند موان انفيني والدخول ديال ناقص غيصيفطها عند بليس انفيني. اذا غادي ندوز للسؤال الموالي. بالنسبه للانتربريتاسيون جيومتريك القاعده الى حفظتوا لي لا كارت دي برونش انفيني كتقول بان لا ليميت كونت اكس طون فيغ ا ديال اف اكس الى عطاتني لانفيني راه لا دغوات ديكواسيون الحمد لله راه لا دغوات ديكواسيون اكس ايكال ا ايتينا سامبتوت فيرتيكال دو سي لي اف. اش عندي هنا؟ عندي لا ليميت كونت اكس طون فيغ موان 1 ديال اف اكس وعطاتني لانفيني يعني بليس او لا موان لانفيني. ديك لا ليميت انا عطاتني بليس انفيني على اي حال. اذا معنى ذلك ان لا دغوات ديكواسيون x est égal moins 1 est une asymptote verticale de CLF. والسلام عليكم. اذا هذا ضروري اننا نحفظوا لا كارت دي برونش انفيني. لا كيسيون اللي جايه من بعد كطلب نحسبوا لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس لانفيني. اذا il demande de calculer
هذه لا كيستيون اللي هي 2 بي كيطلب لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني ديال اش ديال اف دي اكس. انتبهوا والله يجازيكم بخير لانه غادي نشوفوا هنايا ان شونجمون فاريابل كيما كيبان لي. لاحظ غادي نبغيو نحسبوا لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني ديال اش ديال اف دي اكس. سي لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني شكون هي اف دي اكس؟ هي هذا الخير ديال سيدي ربي. دونك اكس موان الين ديال اكس بليس 1 على اش؟ على اكس بليس 1. نورمالمون هذا غيمشي عند بليس انفيني، هذا غيمشي عند بليس انفيني لان قلنا اكس سي طون فيغ بليس انفيني ياك. هذا حتى هو غيمشي عند بليس انفيني هذا بوحدو. ملي غيدخل عليه الالين غيصيفطو عند بليس انفيني. علاش؟ لان خاصيه كتقول لي ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني ديال اش ديال الين ديال اكس كتساوي اش؟ كتساوي بليس انفيني. ودابا هذا كله على بعض واللي دورت عليه بالاحمر راه كيساوي اكس. اذا الا كان هذا غادي عند بليس انفيني، الا كان هذا غادي عند بليس انفيني كما كتشوف هنا اكس غادي عند بليس انفيني. الا كان هذا غادي عند بليس انفيني الا دخلت عليه الان غيصيفطو عند بليس انفيني. اذا هنا عندي بليس انفيني وهذا حتى هو هذا عندي بليس انفيني. اذا فورمال ديتيرميني لانفيني على لانفيني. اش غادي نديرو هنا؟ غنديروا واحد القضيه، غنديروا ان شونجمون فاريابل. غتقول لي علاش يا استاذ وكيفاش فكرتي دير شونجمون فاريابل؟ لان المهم هو كيفاش كتجيك الفكره، ماشي غير نوريك الجواب. نوريك الجواب راه غادي تفهموا، ولكن ملي غادي تحط قدامك التمرين ما غاديش تجيك انت الفكره. انت الا حفظتي لي ليميت ايزيال، الا حفظتي النهايات الاعتياديه راه غتكون حافظ بان لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني ديال اش ديال الين اكس على اكس راه كتساوي زيرو. ماشي ولا لا؟ انت فين ما كتشوف واحد الحاجه كاينه هنا في الفوق وكاينه في التحت بحالها كما كتشوف دابا. راه ممكن نجي نسمي هذا نسميه غونت اكس ونسمي هذا لانه بحالو غونت اكس. خصني غير نتاكد ان هذا غونت اكس هذا راه غادي عند بليس انفيني. اجي نبينوها. حنا عندنا بتيت اكس غاديه عند بليس انفيني، هما اللي عطاوها لي هي. اذا الا خديت هذيك زدت ليه 1 اكس بليس 1 غيمشي حتى هو عند بليس انفيني. سي لوجيك. الا كان اكس غادي عند زائد لا نهايه راه اكس زائد 1 غادي عند زائد لا نهايه. وشكون هي اكس زائد 1؟ هي غرونت اكس. غرونت اكس غادي عند بليس انفيني. هنا اش غنديرو؟ هنا غنديرو بوزون اش غرونت اكس ايتيغال بتيت اكس بليس 1 ياك. اذا هاد لا ليميت ديال هذا دونك اشنو؟ دونك لا ليميت كونت اكس لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس لانفيني ديال اش ديال الين ديال اكس بليس 1 على اش على اكس بليس 1. سي لا ليميت كونت اش كونت غرونت اكس غادي عند بليس انفيني ديال اش ديال الين اكس على اش على اكس ايتيغال زيرو. اذا حنا دابا برهنا بان لا ليميت ديال هذا راه كتساوي زيرو، يعني هذا لا ليميت ديالو غادي عند زيرو. اذا اش يبقى عندي؟ غتبقى عندي هذا اللي غتمشي عندي بليس انفيني. دونك ليميت كونت اكس طون فيغ بليس لانفيني ديال اش ديال اف دي اكس ايتيغال اش ايتيغال بليس لانفيني. Donc, je vais passer à la question suivante. Donc, ce A2C qui étudie la branche infinie de la fonction de la courbe C au voisinage de plus infini. On a déjà limite quand x tend vers plus infini d'h d'f de x عطاتنا plus infini. واش ولا لا؟ Donc, on doit calculer على حساب لا كارت ديال لي برونش انفيني. اللي ما عرفهاش خصو يحفظها، راه كاين الفيديو ديالها. دونك اون دوا كالكولي اش ليميت كونت اكس طون فيغ بليس لانفيني ديال اش ديال اف دو اكس سي اكس. مزيان. دونك سي لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني شكون هي اف اكس؟ هي هذا الخير ديال سيدي ربي. دونك اكس موان الين ديال اكس بليس 1 على اش على اكس بليس 1 كلشي هذا الخير مقسوم على اكس. اش غندير انا؟ ندير خدمه الخشيبات، غنشد هذا نقسمو على هذا هو الاول. دونك سي لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني ديال اكس على اكس موان اش موان هذا مقسوم على هذا
موان الين ديال اكس بليس 1 على اش على اكس بليس 1 كلشي على اكس. دابا علاش درت هاد الخشيبات باش يبان لكم هنا بعدا واحد ثم هذه غنديروا ليها الا درنا هنا واحد. كاينه واحد القاعده كيديروها ملي كيقراو في التحضيري كيقول لك ملي كتكون عندك ا على بي مقسومه سي على دي راه كتساوي ا على بي فواياش فوا دي على سي، بمعنى هذوك ديال الفوق كتخليهم كيما هما وديال تحت كتقلبهم. مفهوم؟ لاحظ كانت عندي سي على دي ولات عندي هناياش دي على سي. اذا اش غادي ندير هذه؟ غتكون هذه لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني اكس على اكس شنو هي واحد، وهاد الفوقانيين نخليهم كيما هما الين ديال اكس بليس 1 على ياش على اكس بليس 1 مضروبه في المقلوب ديال هذه اللي هي واحد على اكس. ايوا اجي نتذكروا هاد اكس اللي هنايا كيمشي عند بليس انفيني لان لا ليميت اللي قالت لك اكس غادي عند بليس انفيني واحد على بليس انفيني كتعطيني زيرو. دي قاعده ديما عدد الا قسمتيه على الانفيني راه كيعطيك زيرو، راه حتى صفر الا قسمتيه على الانفيني راه كيعطيك زيرو. كاين اللي كيصحاب واش هذا فورم انديتيرمين دونك هذا غادي عند زيرو، وهذا راه برهناه في السؤال السابق انه غادي عند زيرو. اذا كاين هنا الاصفار كيصفروا صفر فوا صفر ايتيغال زيرو. اش تبقى ليا في لا ليميت؟ لا ليميت ايتيغال اش؟ دونك لا ليميت ايتيغال 1 اللي بقات هنا. اش كيمثل هاد 1 في خريطه الفروع اللانهائيه؟ كيمثل ا. اذا اللي حافظ ومتبع معايا لي كور غير خصو يعرف انه خصو يحسب لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني ديال اش؟ ديال اف ليكس ناقص ا اكس. شكون هو هذا ا؟ هو واحد. اذا ملي غتحط بلاص ا واحد غيبان لك اف ليكس ناقص واحد اكس بمعنى اف ليكس ناقص اكس. دونك هاد لا ليميت اللي خصها تحسب دابا. دونك ليطاب سويفونت المرحله اللي من بعد خصنا نحسبوا لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني ديال اف ليكس موان اكس. إذا l'étape suivante, on doit calculer la limite compte x tend vers plus l'infini de fx moins x. Donc si la limite compte x tend vers plus l'infini, شكون fx هي هذا الخير هذا x moins ln ديال x plus 1 على ياش على x plus 1 moins هذا x هذا tout simplement يتختزل هذا مع هذا. وحنا ديجا برهنا بان هاد لا ليميت هادي راه كتساوي اش؟ كتساوي زيرو. الدخول ديال ناقص ما غيغير والو. اذا لا ليميت هنا كتساوي زيرو. اش كيمثل هاد الزيرو هذا؟ كيمثل بي. اذا اشنا هي اش عندي واحد لا سامبتوت اوبليك. شنو هي ليكواسيون ديالها؟ كتكون على شكل سو لا فورما اكس بليس بي. اش لقينا في ا؟ لقينا في ا في واحد ولقينا في بي زيرو. اذا اش يكون عندي هنا؟ غيكون عندي y كتساوي واحد اكس زائد زيرو. يعني باختصار في هذه الخشيبات y égal اش؟ y égal à x est une asymptote oblique de CLF au voisinage de plus l'infini. L'interprétation géométrique, la droite d'équation y est égal à x est une asymptote oblique de CLF au voisinage de plus l'infini. Donc, la question suivante. Donc, pour la question suivante, il demande d'étudier la position relative de la droite delta d'équation y est égale à x et la courbe C, les F. La position relative, wesh la courbe est au-dessus de la droite delta ou bien au-dessous de delta. يعني wesh المنحنى كاين فوق واش المنحنى كاين فوق من دلتا او لا المنحنى كاين تحت من دلتا. هنايا في العاده اش كنديروا؟ اين فوا كيقول لك ايتيدي لا بوزيسيون ريلاتيف ديال واحد لا دغوات ديلتا ديكواسيون اي مثلا سيبوزون اي كتساوي 2 اكس بلس 1. اش خصك دير؟ في البلاصه خصك تحسب اف ليكس موان 2 اكس بلس 1 وتشوف الاشاره ديال هذا الشيء. الا كان هادشي سيبيرور زيرو لا كورب كتكون او دو سي كتكون فوق، الا كان انفيرور زيرو لا كورب كتكون تحت. يفترض انه مثلا قال لك لا دغوات ديكواسيون مثلا 3 اكس. اش خصك دير؟ خصك دير اف دو اكس موان 3 اكس وتشوف الاشاره ديال هذا. فاش قال لك لا دغوات ديكواسيون y ايكال اكس اش خصنا نديرو في البلاصه اف دو اكس موان اش؟ خصنا نديرو اف دو اكس موان اكس. تو سامبلومون خصنا ندرسو الاشاره
ديال اف دو اكس موان اكس. و اف دو اكس قلنا هي هذا الخير هذا هي اكس موان الين ديال اكس بليس 1 على اش؟ على اكس بليس 1 موان اكس. غيمشي هذا مع هذا وغتكون عندي الين ديال اكس بليس 1 على اش؟ على اكس بليس 1. الان الله يجازيكم بخير حنا محتاجين نعرفوا الاشاره ديال هذا، حيت الا كان بوزيتيف لا كورب غادي تكون او دو سي، لا كورب غادي تكون هي اللي الفوق، والا كان نيجاتيف لا كورب غتكون هي لتحت. دونك ما نساوش اننا خدامين في واحد لو دومين دو ديفينيسيون اللي هو موان زان تالاش تال بليس انفيني، بمعنى هذا اللي ستريكتومون سيبيرور ا زيرو، لحقاش هنا اكس اكبر قطعا من ناقص واحد وزاد لنا غيولي واحد، معنى اكس زائد واحد اكبر قطعا من زيرو. اذا المقام انا ما رافدش ليه ملي بوزيتيف، كيبقى عندي خصني نعرف الاشاره ديال هذا، نعرف هذا فاش من المجال. قاعده الله يرحم والدين بالنسبه لإلين تما راه في هذا الشرح وكيجي شي واحد في الاخر كيعطيك كريتيك. على اي حال عندنا اكس ياك اكس بليس 1 ياك، اش كنعرفوا على الإلين؟ كنعرفوا على الإلين انه معروف زيرو تال بليس انفيني ياك، وعند واحد راه كيساوي زيرو وي ني با ديفيني او فوازيناج دو زيرو، انه ما بين زيرو وواحد الإلين كيكون نيجاتيف ومن ان تال بليس انفيني الإلين كيكون بوزيتيف. اذا الا برهنا الا درسنا الاشاره ديال هاد اكس بليس 1 اكس غيكون عندي اكس بليس 1 اكس بليس 1 معرف من ناقص واحد حتى لاش تال بليس انفيني، وهو فين كيساوي زيرو؟ كيساوي زيرو عند موان زان ياك. دونك اشنو خاصني انا؟ خاصني نعرف امتى هذا كيكون سيبيرور 1، حيت الا كان سيبيرور 1 غادي يكون بوزيتيف، الا كان انفيرور 1 غيكون نيجاتيف. اذا غندير واحد الخدمه بسيطه حيد عليها سميتو اكس بليس 1 باش يكون ستريكتومون سيبيرور 1 باش يكون بوزيتيف خاص اكس يكون اش؟ خاص اكس يكون ستريكتومون سيبيرور ا زيرو، لان واحد الا داز لنا غيكون عندي واحد ناقص واحد زيرو، خاص اكس يكون ستريكتومون سيبيرور ا زيرو. اذا الا كنهضروا في الانترفال زيرو تال بليس انفيني زيرو تال بليس انفيني هذا كيكون ستريكتومون سيبيرور 1، معناه ان الين ديال اكس بليس 1 غادي يكون ستريكتومون سيبيرور ا زيرو. ولكن الا كنا خدامين في البلاصه ما بين زيرو وواحد هنا، شوفوا هذا امتى كيكون اكس بليس 1 امتى كيكون انفيرور 1 يعني باش يكون نيجاتيف. اذا في هذه الحاله اكس غتكون انفيرور ا زيرو، بمعنى اكس غينتمي المجال اش؟ من ناقص واحد حتى لاش؟ حتى لصفر، من ناقص واحد حتى لصفر. اذا لا بويسون غولاتيف كيفاش غتكون؟ ها لا بويسون غولاتيف دابا حنا خدامين في الانترفال من موان زان حتى لاش؟ حتى بليس انفيني ياك، وعندي هنايا الزيرو، وهذه اف ليكس موان اكس، او لا بغينا ندرسو بعدا الين ديال اكس بليس 1. شفنا بان الين ديال اكس بليس 1 كيكون اش؟ كيكون ستريكتومون سيبيرور ا زيرو الا كنت خدام في الانترفال زيرو بليس انفيني، هنا كيكون بوزيتيف وهنا كيكون نيجاتيف، وإلا كان اكس كيساوي زيرو غيعطيني هنا الزيرو. اذا ديك اف ليكس موان اكس كي غتكون؟ ما تنساش هنا بان كاين اشارات ناقص، اذا تعكس غيولي هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف وعندك هنا الزيرو. اذا في المجال من ناقص واحد حتى لصفر غيكون سي دو اف و دو سي دو دلتا يعني فوق، ومن زيرو حتى بليس انفيني سي لي اف غيكون ودوسو دو دلتا. وعندي هنا الزيرو كيعطيني لو بوين دانترسيكسيون زيرو يعني نقطة التقاطع. شنو هي ليماج دو زيرو؟ كتعطيني زيرو. إذا في صفر صفر كيتقاطع المنحنى سي اف مع المستقيم ديال المعادلة y تساوي اكس. ما قبل آخر سؤال ومن بعد غنتراسيو لا كورب. Il demande ماشي ما قبل هي de toute façon. Il demande la dérivée puis le tableau de variation. إذا ما قبل آخر سؤال il demande de montrer que f' ديال x كتساوي هذا الخير هذا اللي هو g du x على x plus 1 à la puissance carrée, puis de tracer le tableau de variation de la fonction f.
اذا نحسبوا لا ديريفي. دونك اف بريم ديال اكس كلشي كيعرف ان لا ديريفي ديال اكس هي واحد موان هذه مديوره على شكل اف على جي، وراكم كتعرفوا من العام اللي فات ان اف على جي بريم كتعطينا اف بريم فوا جي موان اف جي بريم على اش؟ على جي كاري. اذا الا درت لا ديريفي ديال هذه غتعطيني واحد على اكس زائد واحد. ها اللي ما كيعرفش راه الين ديال ال اكس بريم راه كتساوي اش؟ اي بريم ليكس على اش؟ على ال اكس. راه ما يمكنش نشرح كلشي في سميتو. دونك لا ديريفي ديال هذه هي واحد على اكس زائد واحد، غتطرف اكس زائد واحد كما هي، كنطبقوا هذه العلاقه ناقص اف، يعني هذه كما هي الين ديال اكس زائد واحد، ولا ديريفي ديال هذا هنا كتساوي واحد على اش؟ اش غادي يكون عندي؟ على اكس بلس 1 على بويسونس كاري. مزيان. اذا اش تكون اف بريم ديال اكس؟ غيبقى هاد واحد، هاد اكس زائد واحد مع اكس واحد غيتختزل، غيكون عندي واحد ياك ناقص الين ديال اكس زائد واحد على ماذا؟ على اكس زائد واحد لكل استثنان. اذا باش نوحد المقام لهاد واحد غادي تكون اف بريم ديال اكس هي اش؟ هي اكس زائد واحد لكل استثنان على اكس زائد واحد لكل استثنان. دونك هنا شنو يولي عندك؟ غيولي عندك ناقص واحد، وناقص ملي يدخل على هاد ناقص غتولي زائد الين ديال اكس زائد واحد على اش؟ على اكس زائد واحد لكل استثنان. وهذه كما كتشوفوا هنايا واحد زائد اكس لكل استثنان اكس زائد واحد لكل استثنان ناقص واحد سميتو، دونك اللي هي جي دو اكس على ماذا؟ جي دو اكس على اكس زائد واحد لكل استثنان. ما معنى اننا لقينا اف بريم ديال اكس كتساوي جي اكس على اكس زائد واحد كل استثنان؟ معنى ان هذا المقام هذا لو دينوميناتور اللي بوزيتيف اللي ستريكتومون بوزيتيف، حنا خدامين في الانترفال موان 1 بلس انفيني واستثنان وناقص واحد راه ممنوع. اذا الاشاره غتكون هي اشاره جي دو اكس، يعني لو سيني دو اف بريم اي سولوي دو جي دو اكس، لو سيني دو اف بريم اي سولوي دو جي دو اكس. اذا غادي نتخاسيو لا كورب حيت حنا عرفنا لو سيني ديال جي دو اكس في الفيديو رقم واحد، في الفيديو الجزء الاول اللي هو رقم واحد. دونك لو طابلو دو فارياسيون اش غنديرو فيه؟ اكس جي دو اكس علاش؟ لان هي اللي غتعطيني لو سيني الاشاره ديال اف بريم، و اف بريم غتعطيني لا مونوتوني ديال اف دو اكس. بالنسبه لنا حنا راه خدامين في الانترفال موان 1 حتى لاش؟ حتى البليس انفيني ياك. وشفنا في الجزء الاول ان جي دو اكس راه كتساوي صفر عند شي حاجه سميتها صفر، عند صفر. اذا عندي هنايا زيرو، وجي دو اكس اش كانت في الجزء الاول؟ كانت سيبيرورو ايكالا زيرو، كانت موجبه هنا وكانت سالبه هنا. جي ما معرفاش عند ناقص واحد، وكلشي ما معرفش عند ناقص واحد. دونك الاشاره ديال هذه هي الاشاره ديال جي بريم. دونك جي بريم اش غادي تكون؟ غادي تكون نيجاتيف اف بريم غتكون نيجاتيف هنا وبوزيتيف هنا وزيرو. اذا لا فونكسيون هنا هذيك كرواسونت ثم كرواسونت، وحنا لقينا لا ليميت عند موان 1 هي بليس انفيني، ولا ليميت عند بليس انفيني هي بليس انفيني، ولقينا ليماج دو زيرو سي زيرو. هاد الطابلو مهم جدا لانه هو اللي غيخليني نجاوب على السؤال الاخير اللي هو تراسي لا كورب. دونك كتعلموا معايا دابا ردوا معايا البال، كتعلموا معايا تراسي ولا كورب. اش غيخصنا؟ غنحطوا لي زاسامبتوت. عندي لا دروات ديكواسيون اكس ايكال موان 1 ياك يتينا سامبتوت فيرتيكال، et de plus la droite d'équation y est égale à x est une asymptote oblique au voisinage de plus l'infini. إذا أنا نرسم لا كورب ديالي فقط بالاعتماد على الطابلو فارياسيون، وهذا وإلا احتاجيت شي حاجة غادي نزيد نعاون بصور النقط. لاحظوا معي إذا عندي من موان 1 حتى لاش بليس انفيني، هنا غتكون 1 2 3 4، هنا 1 2 3 4 موان 1 ما نحتاجوهاش على أي حال.
ياك اذا لا دغوات ديكواسيون اكس تيغال موان 1 خصنا نرسموها. وديما النصيحه اللي نعطيكم ديروها بالستيلو عفوا اولا بالقلم وديروها بخط متقطع. علاش؟ باش ما تدخلش لكم مع لاكس ديزوردوني. لا دغوات ديكواسيون اكس تيغال موان 1 هي هذه ياك. دونك لاحظ بان عندي اكس تيغال موان 1 هي تاع سامبتوت فيرتيكال. تبع معايا باش تفهم. لا كورب جايه من عند بليس انفيني فين في دو اكس. شكون هو اف دو اكس؟ اف دو اكس راه هو ايغريك. اذا انا ملي كنقول لك ايغريك جاي من عند بليس انفيني، لا كورب جايه من الفوق ومزديه مع داك المستقيم اللي المعادله ديالو اكس تيغال موان 1. دونك داير هكا باش يبان لك هنا لا سامبتوت فيرتيكال. غتنزل حتى لفين؟ حتى لعند صفر اللي الصوره ديالو صفر، يعني غتنزل هنا ولا كورب دايره هكا. الان هنا غتبدا في مرحله الصعود ياك. وفوازيناج دو بليس انفيني يعني من هذا الشيء، وفوازيناج دو بليس انفيني من هذا الشيء راه غتبع لا سامبتوت اوبليك اللي هو لا دغوا ديكواسيون y تيغال اكس يعني هكا. دونك غادي نحاول نرسم هذاك لا سامبتوت حتى هو. دونك راه داير هكا مزيان. لا كورب ديالي دابا هنا شفناها بانه في زيرو حتى بليس انفيني غتولي ودوزتو غتولي لتحت. دونك غادي دوز هنا وغتزدا مع هذا ياك. ولكن ما فيها باس غادي نعاون بانني نحسب صوره واحد وصوره جوج. فبالتالي اش يكون عندي تما؟ غيكون عندي ندوزو للمود ونديرو تايبل ونكتبو الداله ديالنا اكس موان ln ديال اش اكس بليس 1 على اش على اكس بليس 1 ونديرو اي 5. دونك صورة واحد هي 0.65 ببخي هنا، وصورة جوج هي 1.63. اذا نوصل هنا وصافي الامور ولات باينه. دونك احنا غادي نديرو هكا ونربطوا هاد النقط هادو ثم غنمشيو باش نقربوا من لا سامبتوت اوبليك. دونك هذه هي لا كورب ديالي. فقط واحد القضيه، ملي كتكون اف بريم كتساوي زيرو عند شي صفر فبالتالي خصنا هنايا نديرو هاد لا طونجونت هذه. دونك اسره باك فاسيل تحييكم، كنتمنى انكم استفدتوا معنا ووفقكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.